الحمد لله. سناء، سناء، تعي اختي، اختي، تعي شوفي. الحمد لله على كل حال. شوفي. الحمد لله. ماني مصدق، ماني مصدق، انا ماني مصدق. الحمد لله اخي، الله ماني مصدق، والله ماني مصدق. الله كريم. الحمد لله، الحمد لله. ما كيلو سكر ما حاصل بشتري، كيلو سكر ما حاصل بشتري. ضعفت، ضعفت، عم بشرب سكرين، انا بحب الشاي، عم بشرب سكرين، ضعفت من السكرين. ليك السكرين 100 ورقة هيك بزيد شوي، ما صفى فيني عزم، انا بشرب سكرين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والله يهنيكم فيهم اخي الكريم. كتر خيركم. الاخ رافع، بشكر الاخ رافع والاخ عادل معوض، بشكركم، الله يغنيكم. الحمد لله. الله لا يعيش كل حدا، الله يحميكم. بس انا بتمنى من كل واحد بيدعم، كل واحد بيدعم. عندنا ناس كثير هون جوعانة، خبز شعير ما عم يحسنوا يشتروه، خبز الشعير ما عم يحسنوا يشتروه. جيراني، اهل بلدي، اهل الغوطة، 90% عم ياكلوا خبز شعير، ويا في ناس ما عم تحسن تجيب رغيف كمان. والله العظيم، والله ما عم بكذب. الحمد لله. كيلو السكر ب2000 وراه. لك شوفوا، لك لحم ما ضل. انا جاري لحام، ما بفوت، ما بحسن فوت عنده. حقوية اللحمة 1000 وراه، حق الكيلو 5000 وراه، ما بحسن بشتري ويا اللحمة. الله يحميكم،